بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له، سنة الله في الذين خلوا من قبل، وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا. ما شاء الله ما شاء الله، بارك الله في حياتك. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له، سنة الله في الذين خلوا من قبل، وكان أمر الله قدرا مقدورا. ما شاء الله ما شاء الله، بارك الله. وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله.
ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا أحد من ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم وكان الله بكل شيء عليما. ما في حياتك ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله. أحسنت يا شيخ ما شاء الله. ما كان محمد أبا
اذكروا الله ذكرا كثيرا. ما شاء الله بارك الله. وسبحوه بكرة هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. أحسنت عليك أحسنت والله أحسنت. وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام. وكان بالمؤمنين رحيما. صوتك أرسلنا
وداعيا إلى تكبير تكبير. وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ما شاء الله. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع